بالنشامه. دقيقة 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 يا جماعة، لا تواخذونا، أنا بعتذر إنه سوار إجا بكير. يعني ما بعتذر إنه احنا تأخرنا، أنا قلت سوار بيجي 7 بيجي 8. الاولاد. ايش في؟ ايش صار؟ اهلا وسهلا، تفضل تفضل. اهلا اخوي. أخبارك روحي؟ تفضل. تدخل هاي. بس عم تلبس آيلا بالسيارة. okay. يلا، 100 اهلا وسهلا. مين هاد؟ هذا روكسي. روكسي، hello. اهلا وسهلا فيكم، تفضل. يخلي لك يا يا رب. مين انت؟ وهي مين هي؟ هي مين هي؟ وين رايحة انت؟ وهي ايلولا، سلمي على عمو ريتشو. بعرفك بابا، عمو ريتشو من الاردن. نشمي اليوم النشامة. هلا يا هلا. تيجي اعمل لك ما وين المنسف؟ وين المنسف؟ شيف، انت شيف، انا عندي الشيف. نعم، هذا تحدي هيك. ما بيطلع لك معلم. انت يعني عاطي الموضوع كثير مزوده. مرحبا. معلم، يا مرحبا. كيفك عمو؟ شو اخبارك؟ كيف صحتك؟ من اول قهوة انا. كيفك؟ شو اخبارك؟ طب شو عمو؟ انا عمر ابو ابراهيم. يا هلا عمي ابو ابراهيم. المشكلة ماسك التليفون هيك، انا ما عم بعرفه عم يصور ولا لا عم صور. ماشي هيك، ما عم بعرفه عم يصور ولا هي لا. السفرة، وين المنسف يا ريتشو؟ والله عم استنيك. لك شو مستنيني يا زلمة؟ حاسة لبينا يا زلمة. ايه يسلم هالايدين. فورا ولا شو؟ والله انا ما معي مزح، دغري فوت فوتي. والله انا مثلكم، بطني طلع من انا سحور مالي متسحر حتى. يسلم هالايدين، الله يعطيكم العافية. انا بدي افهم انت شلون اجيت بكير؟ هي بدك تشرح لي اياها، هي ما بتمرق. انا سمعت كلام عم بيصير امبارح عم يحاكيني ريتشو، مدري اول امبارح، عم يقول لي الساعة 4، الساعة 4 اللي قلت له سوار ما بيجي للسبعة، قال لا لا مستحيل. قلت له والله للسبعة ما بيصل. 3:59 دقيقة كنت هون، من حفر حفرة لأخيه وقع فيه. قال لي أربعة وثلث وصلت، تأخرت 20 دقيقة. هيك قال لي أربعة وثلث. مرحبا. عم بحط علي. تعال تعال، شو اسمك انت؟ تعال. شو اسمك انت؟ شو؟ سند. هات بوسه. احلى سند يا روحي انت حبيبي. وين اللعبة تبع سند؟ اعطيتيهم اللعاب تبعهم؟ والله كنت اجيب لك، كنت اجيب لك لعبه بس انا بحب هي السيارات. لا ما لقيت لعمر 16 سنة بصراحة. كاتبين فوق، يعني فوق الزائد. ايه اخر شيء زائد 14، ما لقيت زائد 16. بتعرف شو جيب لي هالمرة؟ شو جيب لك؟ في ايش اسمه سيارات. ايه في سيارات هيك. ايه جهاز. ايه بتفوت لها بنزين. لسنة جبت له سيارة على الجهة. بتفوت هي للكبار. هي بدك تبع الكبار. الله لا يكبرك، الله لا يكبرك الهي.